وبعد قلبي شيء اكيد المتكلم على المايك ابو جبل مجاهد واسط. نصعد من البداية، انا اوقف التصوير لان ما اريد يصير هواية كبير، لان هو التبصيم هو. وبعد قلبي نجيكم من البداية. هذا هنا من هو؟ حسوني ابن ديالى. هسه اشوفكم حسابه، خاف يروح التصوير. وهذا الثاني قائد الشرق الاوسط. نسمعكم صوت قائد الشرق الاوسط لان شوية هو ما بصم هواية شرد. لا هذا حمودي، هذا قائد الشرق. وانا كشاد ودي يبصم وينزل بالحساب، وانا كشاد ودي يبصم وينزل. يا بعد قلبي، هذا صوت قائد الشرق الاوسط وهذا صوت حسوني. ابن القعبه دز بصمة. ها شوفوا شلون يحكي. المهم هنا انا جيتهم استمريت وياهم 60. هذا النوع هاي مالتات التبصيم استمر هو ساعتين ما 3 ساعات تقريبا هيجي. بعد قلبي هنا مستمرين، احنا مستمرين. طفر من هو؟ طفر قائد الشرق الاوسط حمودي سند الحلة جاي بصم عليه هنا. انا تحياتي لحمود سند الحلة، هو اخذ الجولة يا بعد قلبي، نزله مال التبصيم هو اخذها. نرجع هنا نكمل على حسوني قائد الشرق الاوسط. شرد دبلها تراب صار. نعم مستمرين انا وحسوني يا بعد قلبي. حمودي سند الحلة كسر. مستمرين انا وحمودي، مستمرين انا وحسوني. وهذا التبصيم قدامكم يا بعد قلبي. خاف يقول تزوير ما ادري شنو، هذا شده وربطه ما تفتح البصمة. هذا التبصيم قدامكم يا عمري. ما تفتح ولا بصمة. تعذيب، عذبته شقيت طيزة وعلي. أخذ أمة الناس وين ما تلقوا قموز يقتلوه بالشحاطة. أقطع النعال على راسه. بقى هنا والإمام على خليت العالم تتوسل حتى يكسر ماي، حتى يكسر ماي. شوفوا هنا حبيبته تقول له كافي حبيبي، بعشرة تقول له هنا، تقول له بوس نعالك كافي، روح تعال تعشى. وعلي عذبته. شوفوا الولد هنا شو يقولوا له، نو يموت هنا، شورطه وجابه على ابو جبل. نو عشا يتعشى بالبصمة، عذبته والإمام علي عذبته. كسر مايك هنا يا بعد قلبي، وانا بعدنا جاي ابصم. هاي قدامكم التبصيم موجود. هاي هنا التبصيم بعدنا مستمر. انا اعذبه والعباس اعذبه، اقضي قضيان. بس هو راح يغادر ابن الزبالة، شرد ابن القهوة، طفر دبلها بلف. شوفكم المغادرة مالته وين المغادرة؟ هذا وينه؟ شوفوا جوا هاي البصمة، هو ذب هاي البصمة وغادر يا بعد قلبي. هذا حسون بن ديالة، طب على حسابه، هذا حسابه. وتحياتي لحب حياتي طق شلع.